السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية الإخوان جميعا بدون استثناء، متابعين الأوفياء قناة مزارع المغرب. اليوم كاين الجديد إن شاء الله. مجموعة الإخوان كيسقسيونا على معيز الحليب. كاين معنا الأخ ديالنا من مدينة كرسيف، هو رئيس ديال التعاونية الفلاحية. عندهم l'alpine الفرنسي وسانين السويسري وكذلك murciana، مجموعة ديال السلالات خاصة اللي كينتجو الحليب. الاخ تيقول لك بان عنده شواهد كتثبت بان هاد السلالات اصلية ومستورده. فالاخوان اللي بغاو يقتنيو هاد النوع ديال الماعز ما عليهم الا يتصلوا به مباشره. انا غادي نحط الرقم الهاتف ديالو في العنوان ديال الفيديو وكذلك في الفيديو. الاخ راه ثقة الحمد لله، تعامل مع مجموعة ديال الاخوان وشهدوا شهادة لله انه انسان ثقة. فمن الاحسن اي اخ بغى يقتني هذا النوع من فما فيها باس انه يدير واحد الزيارة لعندو المزرعة ديالو ويشوف داكشي اللي عنده وياخذ منه الا اتفقوا على الثمن. ماشي عيب انهم يشوفوا السلعة اللي كاينه، والله يوفق الجميع والله يسهل على الجميع. هذا ما كان. واي اخ من الاخوان بغى يحط الاعلان ديالو في قناة مزارع المغرب فما عليه الا يتواصل معنا في الخاص، فمرحبا بالجميع. وهذه القناة راها قناة ديالكم انتما. تحياتي للجميع.